سعديه. اختي طامو لاباس؟ انا غادي نمشي عند ليلى. عواطف راه قالك الفقيه قبل ما يطلع الفجر. زوين انس ياك؟ باينة عجبتيه. كي جاك؟ لا كان زوين، زوين لراسو. انا كاع ما عجبني. وشنو بغيتي؟ شي راجل بعقلو، شي ولد صغير. بغيتي راجل كبير قد باك؟ حماقيتي ولا مالكي؟ خصكي واحد قريب ليك باش تفهمي. قولي لي، الساكن حداكم انا شي بوليس ياك؟ اييه امين، غزال وظريف، كلشي كيعرفو. وكتعرفي مراتو؟ مازال ما مزوج، عايش مع الوالدة ديالو. سامي اللي كيهضر معاه قال لي كيقرا بزاف، كيوجد الامتحان ديال les inspecteurs. امين. ما تغبريش طامع. سلامة الرقية، وما تعطليش على الطرز ديالي. غير كوني هانيه، وحتى السربت غادي يكونوا عراض فيهم ورده زويونه. اجي لنا وانا رجليك بنيتي ياك، وليتي كتمشي حتى عند الفقيه، وهادي اللي ما كانتلياش على البال. على بالي الفقيه حرام. فين عمرك شفتيني انا دخلت عند شي سحار؟ فين عمرك شفتيني جات حتى مجمر في الدار؟ علاش مشيتي عند انت؟ علاش؟ اش خاصك؟ اشنو ناقصك؟ مشيت ندير القبول لواحد الراجل كنبغيه، بوليسي. ايوا بلاتي يجي باك، والله حتى نقولها ليه. ايوا مزيان على القبول. Dis-moi امين، كي بقات الوالدة شوية؟ مازال مريضه مع السكر، خصها دير ريجيم، ولكن هي كتاكل كلشي. ومرة مرة كتمرض ليا بالعاني، عرفتو علاش؟ باش تبدا ليا داك المول ديال الزواج. ما غادي تسنى حتى تزوجك. امين، مازال ما لقيتي شي بنت الناس؟ مازال تسعة. تخصك شي بنت الناس تبغيها وتبغيك، شي histoire d'amour زوينة، ماشي هي هذاك الزواج البلدي. ولكن هاد الايامات شفت واحد البنت زوينة. فين هي دابا؟ ما عرفت مشات، غير هي صورتها مبغاش تحيد ليا من بالي. وفين تلاقيتيها؟ كتسرق الليمون المر.